حياكم الله في نهائيات أو قرعة نهائيات كأس الجمهور الموسم الثاني. المهم ان الحين تشوفون القرعه القوانين واضحه. كنت ابي المسابقه الحين تكمل، بس انتوا اهم شيء ما حد يغصبكم على شيء. فقلت انا لازم اتدخل. مساعد كان شاد شويه. لا اله الا الله، لا اله الا الله. انا طلعت من الجو خلاص. ايش ضد ريال مدريد؟ هذا هو الخطا بكل بساطه. هذا الخطأ كان وارد. يعطيكم العافيه يا شباب، نورتوا كثيرا. اللي بيصير الحين نحن راح نشوف ردود افعالكم في القرعه عندنا صورناها مباشره بعد حلقه محمد وكريم. كنا المفروض نصورها بشكل ابسط لكن اضطرينا ان صار في مواجهه لوزر براكت، واكيد محمد فاز. تحيه لمحمد. المهم ان الحين بتشوفون القرعه القوانين واضحه. المتاهل من تصفيات مثلا الكويت ما يقدر يواجه في دور 16 فقط متاهل اخر من تصفيات الكويت، لكن عادي يواجه الكويت. مثال على ذلك محمد سابين متاهل بالكويت، عادي جدا يواجه عبد الرحمن خميس متاهل ببريطانيا. فالجنسيه ما لها شغل، اما التصفيات الدوليه هي محسوبه. اخر ملاحظه، محمد راح يعتبر محسوب على دوله الامارات. يلا عدل تفضل. متابعينا الاعزاء حياكم الله في نهائيات او قرعة نهائيات كأس الجمهور الموسم الثاني. الاسم الأول أول حلقة بكرة. المواجهة الخامسة. الرسم راح يكون بالجرافيكس قدامكم. راح ناخذ المواجهات الأولى A 8 مواجهات، 4 يمين 4 يسار، وبعدين B 4 يمين من البي و4 يسار اللي يواجهون فيها بعض. الاسم الأول في المواجهة الثانية. ناظرين الربع. الاسم الأول في المواجهة الثانية حمزة غلوان. عبد الله الخطيب. علي فؤاد. عبد الرحمن. عبد الله الخضر بينات الاردن. الاردن سحب نفس سحب الكره كل سحب اثنين من نفس عبد الله موتا. الحين تحول اسم الكره من كل دوله اسم واحد. الاردن فيه اسمين. صح دخل بالقرعه فاهم. الخلطه صارت انه صار عندنا هني ثلاثه اردنيين متاهلين. واضح؟ فبالكور ظهر ان الاسماء تغيرت، لكن ما الاسم احمد خضر مو ضد هذا الهدف. زين، بكل اختصار الخطا اللي صار ان احنا كان عندنا 8 فازات، 8 اوعيه، كل وعاء على دوله. دوله السعوديه كان المفروض يكونون في كرتين والاسمين اللي متاهلين من السعوديه. عن طريق الخطا، ما بيقول اسم منه، صار في كره داخل الاردن والسعوديه، وفازت الاردن او وعاء الاردن. صار في بدل ما يكونوا الاردني اللي تاهلوا الاثنين من الاردن، صار في واحد من السعوديه واحد من الاردن. يوم احنا رحنا نسحب المواجهات الاولى
سحبنا المتأهل من الأردن من فازة السعودية، وسحبنا المتأهل من الأردن من فازة الأردن، فصار عندنا أول 8 2 منهم تأهلين من الأردن. احنا ليش ما انتبهنا؟ هذا السؤال. أنا وعبد العزيز وعبد الله مال الله ومحمد سيل حتى عذبي المخرج ما انتبهنا لأن احنا كان كل بالنا شنو؟ أن دور 16 ما يصير في اثنين المتأهلين من نفس الدولة يطيحون ضد بعض. هذا هو الخطأ بكل بساطة. يعني لو خربطوا بينه وبين هولر مش لازم يطلع حسين، يعني هم طلع حسين طلع حسين طلع اثنين من هولندا، يعني كنتوا مخطوطين. لا مو اثنين من هولندا، الاسماء ان اردني واردني. طب انا اردني كان ماخذ خبر بدالي. فاهم عليك. فاللي كان معترض هو 1 2، يعني عزمي وهوتر كان ممكن يوقف مع عزمي. فقلت انا لازم اتدخل ان اخلي القرعه تمشي خلاص. لما شفت مساعد شويه رايح مايل صوبهم انه بعيد، انا هنيك شنشت اكثر، لان القرار بالنهايه كله عند مساعد، فانا ما كنت ابي مساعد يروح على هذا. خذيت مساعد برا كلمته، يا مساعد شويه اهدى، خلينا نشوف، خلينا نتناقش نحاول. مساعد كان مصر بشكل كبير ان تنعاد القرعه. لما تيجي ضد ريال مدريد بالشامبيونز ليج حتعطوا اول شيء لازم تعرفون ان احنا هدفنا هو جمعتكم ووناستكم ووناستنا وجمعتنا فيه هي وناسه. هذا النقطه الثانيه، عندنا فكرتنا الاساسيه من عمل القرعه انه ما يطيحون اثنين من نفس الدوره اول لعبه دور 16 تطيحون دور 8، اثنين من نفس الدوله بدور 8، هذا امر ما كان هدف رئيسي بالنسبه لنا. احنا الفكره انه توزعون كلكم انتم على دور 16، هذا احنا حققناه كهدف. احنا من القرعه احنا حققناه. بس لما خذيت المتسابقين وبديت اتناقش معاهم لقيت انه في خط رجع عندهم. انا كنت حريص انه ما اعيدها بصراحه. لما بعدين كلمت محمد عزمي حسيت انه ممكن يتراجع، فبديت اخذ اسباب المتسابقين وبديت اشرح لهم ان ترى الموضوع راح يصير ان انتم راح تقعدون عندنا زياده 4-5 ايام، راح تزيد عمليه التصوير، راح يزيد الجهد علينا، راح يزيد موضوع التعب. احنا اخطانا، انا اعترف ان احنا اخطانا، انا ويا الشباب الموجودين كلنا اخطانا، بس هو مو الخطا اللي الخطا الكبير جدا. هو بالنهايه لابد في خطا، احنا يعني عملنا من سنين عملنا، بس في خطا. هذا الخطا كان وارد. لابد في اخطاء، انت لما تشتغل في عمل في اخطاء. فاللي راح يصير وايد سهل جدا، شخص واحد بس يقول يطلب اعاده القرعه، عبد الله الخط راح تعاد القرعه غصبا عنه بشكل طبيعي. لكن شيء واحد بس، التصوير راح يتاجل، راح على طول راح تمشون، راح تسوي على طول ديكور القرعه وتعيد القرعه مره ثانيه، وتجونا بعد يومين تشوفون القرعه ويصور. فراح نسوي اجراءات تغيير الرحل، اجراءات تغيير تمديد التراضي، وما عندي اي مشكله فيه. محمد قال التكاليف لا غصب عني انا، بس واحد فقط يعترض، واحد ولا اسمع، والواحد اللي يعترض ترى مو عيب عادي، لا عيب كيف. فانا ما ابي اسمع الاراء، ابي اسمع هل في اعتراض من احد ولا لا. واحد يعترض وعادي يا محمد انك تتكلم، تتكلم بعيد، بس ارجوك نعم لا انا الحين اصبح القرار يعني راح احيي واحد اصبح الان قرار شخصي. احنا غلطنا واحنا نتحمل الغلط. فلوس تكاليف مقدور عليها الحمد لله خير. كان قاعد اقول انه عادي جدا ان اي واحد يقدر يعترض على القرعه وتعاد والامور طيبه، لكن بعد بنت القاسم ما عندي مشكله. شباب استوان حمزه، عبد الرحمن، عبد الله، محمد، عبد الله، بيوم، عبد الله خطيب، عبد الله قرار شخصي، عبد الله قرار شخصي. يعني ايش انت بروحك تبيه تعاد ولا ما تبيه تعاد؟ انا ما ادريش ما اقدر اواجه عشان انا مش عشان هو بعيد. انا ضد اقول له شوف بس ماليش خلاص عبد الله صديق محمد ما عنده مشكله. محمد اكيد هشام، محمد رجب، حسين، شباب اكيد ارجوكم، هذا كله راح ينعرض للناس. نسمع اول شيء مشكورين، اول شيء مشكورين تقبلتوا هذا الخطا،
رقم واحد هذا والله العظيم انه ابدا مو مقصود دليل على المصداقيه، ترى سويناه امس سنه يمكن خلصنا المباراه بدون امس اطول حلقه في تاريخ البرنامج بسبب الاخ دمرنا بالفار، راح تشوفون ان شاء الله الحلقه. طولنا وايد بالحلقه فصارت بسرعه بالليل قعدت ويا عبد الله وخلصنا الحلقه كامله. ان انا كنت ابي المسابقه الحين تكمل، ما كان ودي يعني قاعد اشوف فيهم حماس، ويمكن المشتركين كلهم لاحظت فيهم انه لا نبي نلعب الحين وكل واحد جاي وكل واحد جاهز، فقلت ممكن اذا اجلها او خليها بعدها بيوم ونعيد القرعه وكذي الحماس هذا يقل اللي قاعد اشوفه بعيونهم. فهم المتسابقين هم عطوا عبد العزيز انطباع انه لا لازم نبلش الحلقه ولازم نصور ولازم اخلي المتسابقين هم اصحاب القرار. يعني بعد ما صارت اللوية هذه كلها كنت ندمان ابي اصور ما اصور، كني ندمت قبل لا ابلش التصوير. بس يوم صورنا الحلقات كلكم راح تشوفونها ان شاء الله المشاهدين وانتم عبد العزيز ومحمد والشباب، حلقات اروع حلقات صارت ببرنامج تحدي 30 كله. رقم 2 من مصلحتنا الشخصيه للبرنامج ان احنا نعيد القرعه. قول لي ليش؟ ما يخفى على الجميع ان ابرز خلينا نقول 3 اسماء مرشحه لهذا الموسم هم هوتر بدر الخطيب، 2 محمد رجب، حمزه غلوانجي. هذول اكثر 3 مرشحين، ما يخفى على الجميع انهم يكونون الابطال. فحلو تشوف هذول الثلاثه يا اخي بعاد عن بعض، على الاقل 2 هني بهالجهه وواحد بهالجهه ويتلاقون بنص النهائي او يتلاقون بالنهائي، راح يعطي نفس طويل للموسم. لحد الان انت على اخ من بيوصل النهائي. ففكره ان نعيد احنا لمصلحتنا، لكن مو لمصلحه المشتركين نعيد لانهم ما يقدرون ياجلون. ان احنا نشيل السيت اب التصوير كله ونروح النادي مره ثانيه. عبد الله مال الله اللي اكيد هو بعد ملتزم، والنادي كل الطاقم، مهندس الصوت، الاضاءه، الديكور نفسه، العاملين اللي يشيلون بالشاحنات الطاولات القرعه ويحطونها ونضبط هذه كلها، استديو نفسه نكلمهم نبي نمدد الحجز بنحجز بعد يوم، الفنادق، الطيران، التصريحات، وايد امور هذه ما راح نقدر. حتى الفيزا نفسها للمشتركين ما حاطينها على ايام التصوير. الشخص بتواجه هي نصيب. اي بالضبط هي نصيب. والاسئله نصيب، حتى الاسئله اوقات ممكن تجيب النصيب ولا بالنصيبه ولا النصيب الايطالي ولا الجهزه ولا انا مستعد اجل التصوير شهر وشهر انام بالاستديو، ما عندي مشكله. هذا المقطع راح يعرض للناس، انا ماني ماسك على احد شيء، ماني غصب احد، راح نتحمل انتقادات الناس، كل اغراض الناس وانتقادات الحين وسبهم واللي بيسوي. اسمع، واللي راح ياثر على البرنامج انا متاكد راح ياثر سلبا على البرنامج، احنا راح نتحمل، ما عندي شيء، على العين وعلى الراس. بس انتم اهم شيء ما حد يغصبكم على شيء. وارد واقول للمره المليون محمد عزمي للمره المليون اصر عليك. انا مش شايفني ولا يعني لا اصر عليك ما تطلع زعلان. بس انا صاحبي يلا فوز على عبد الله تشوف عبد الله انا بس طلعت من جو الحلقات ما اقدر اصور. احنا انا فاهم خلاص انا مشكله. لا كل شباب هذا تعب يا جماعه، تعب يا جماعه، هذا تعب سنين والله. ولا اله الا الله، ولا اله الا الله. انت ما قلت لك زعلان خلصك صعب لك ودوتر. انت راح تخلص معاه. لا عادي لما يطلع اسمك راح تصير مشكله. لا والله ما حاسس. هو يعني جاهز معالي ايش؟ معالي يا شباب احنا مو بس خذوا وقت، احنا الحين نعيد القرعه اليوم ونحاول ايضا نصور اليوم. ممكن اشتغل لا انا بغير انا ما انا كنت مصر اعيد القرعه والله العظيم. كنت ابي قعدت افكر، انا اصلا هم مستانسين واسمعهم يصفقون، انا طلعت من الجو خلاص. اقعد افكر شنو بيكتبون الناس بالتعليقات، شنو بيقول المشتركين. اخاف ان الحين يمثلون احد منهم متضايق من داخل مثل محمد عزمي، شفناه واضح متضايق، فيقول انا اذا الكل يعني ما يبي يعيد انا خلاص ما بيعيد. خفت ان احد منهم يتضايق، تخلص يخسر، بعدين يطلع يزعل يتكلم، وانا ما ابي هالشيء. هم صدق انك تجمع ترى 16 شخص بمكان واحد وبنفس التوقيت وكل واحد من دوله، هاي مستحيله. ففكره تاجيل يوم واحد فقط، بس اليوم قلت يوم واحد على طول تشوف حمزه طلع قال انا ما اقدر، انا برجع، انا ماخذ اجازه من دوامي، فلان الثاني فلان الثالث ما اقدر، كلهم عندهم التزامات، كلهم يداومون، كلهم مقدمين اجازات على دواماتهم. تاجيل يوم واحد بس يعني تقريبا يمكن يصير تاجيل شهر على ما نشوف توقيت مناسب للجميع، مو بس المشتركين، ترى حتى احنا عندنا اهل وعندنا طلعات وعندنا التزامات وعندنا تصوير وعندنا سفر، عبد العزيز محمد الكل. فهذه كانت
فكره ان التاجيل واجهت هجوم كبير من المشتركين، لا ما نبي ناجل خلاص. انا فاهم انا ما عندي حدا مني انا بحاول اصبر يعني مثلا ما فيني يعني انا طيارتي الاحد انا بدي اسافر الاحد. لا راح تسافر والله سوشيال ميديا ما زعلنا بيع اول واحد، هذا طبيعي الواحد يزعل من الفرح. اعتراضا انه صار لا ما هو معترض بالزعلان. محمد ما زعلان انا بيع الرباح ما راح يخرب بالضبط. انا قلت محمد راضي زعلان بيع اول واحد بس مو معناه انه معترض بالفرح. خلاص تمام وين بدر؟ خلاص خليه يروحون ونحن نصور القرعه ونرد الاربع الناديين. المواجهات الاربعه نرد نادي ما حدا اليوم ابيك انت تبدع في الحلقه، اليوم محمد حلقته اليوم ما راح يطلع بشكل عالم نفس الترتيب اللي احنا نبيه. لا بس قصده نفس اليوم الترتيب اللي احنا نبيه ما يصير. اول اربع حلقات تمشي اول واحد. اسمع كل ساعتين كل انا لسه الحلقه من اول. اليوم اذا في احد من المشتركين مضايق طبيعي جدا انك اذا لا يوزن الناس راح تضايق. احتمال القرعه جديده بيكون في ناس اذا هو معهود هو ثالث مباراه يكون رابع لا يعني يقول لك متى يبي يلعب. علما ان انا رايي من عيد القرعه، القرار نهائي عندكم اللي اخر مره اي احد من الكلاب ارجوك انا كنت بعتمد على نقطه انه لازم تقدرون هذا الخطا، طبيعي انه يصير لازم تقدرون، فرحت اطرح لهم امثله ريال مدريد دوري ابطال اوروبا فالعموم بدا يتساهل شويه، مساعد كان شاد شويه انه لا انا ما بيخسر ولا واحد، انا ما ابي الكل راضي، فلما خذيت مساعد مره ثانيه برا الحقوني المتسابقين وبدينا كلنا نضغط على مساعد لين خلينا مساعد غير رايه، هني انا صراحه ارتحت وكنت حاتم مساعد انه يطلع برا المود صراحه. محمد سالمين راح يكمل المواجهه الثانيه من قطر عبد الله عبد الرزاق. الاسم الثالث في المواجهه الثالث محمد حافظ. علي لمحمد خليل. احمد علاء. السمي عبد الله غليون. شباب واضحه القرعه خلاص؟ في اي سؤال على المسار او شيء؟ الحين ندخل على التصوير عشان نطلع من التنشن. شباب قبل شباب يعطيكم العافيه تبون نعيد القرعه؟ جاهزين شباب؟ الخطا وارد ولا بد من الخطا، انا عشت اليوم مو بس هذا مو اول خطا، اكيد اخطانا كثير يعني، لكن هذا خطا فادح صراحه، يعني خطا غير مغتفر قد يكون لمحبيه واللي متحمسين للبرنامج، خطا واخطانا واعترفنا بالخطا، وللمصداقيه احنا كنا نقدر ما نحط المقطع هذا الحين، المقطع اللي صار هذا المصداقيه والمناوشات اللي صارت بين الحكام وبين المشتركين، شكرا عد بلا تحط المقطع، حط مقطع القرعه وانتهى الموضوع، يكتبوا التعليقات ليش ما عرضت والله ما كان عندنا وقت نصور، هذه ترى هذه القرعه،
وكان الله غفور رحيم. لكن للمصداقيه حطينا اللي صار، وحطينا المشاكل، وحطينا محمد سيلون معصب، وحطينا مساعد ويقول حق المشتركين، يكلم محمد عزمي، يكلم حمزه، ويكلم علي فوعان، الكل للمصداقيه. هذا ترى اللي صار بكل اختصار.